Propriété 4. Soit A et B deux nombres positifs non nuls. On a racine de A au carré fois B égale à A fois racine de B. D'accord؟ هنا normalement هادي راه propriété 3. غادي ناخدو واحد المثال ديال la propriété. Exemple. Écrire les expressions sous la forme A racine de B. D'accord؟ هاد les expressions بربعة غادي نحاولو نكتبوهم على شكل A جذر B. Solution، غادي نحاولو دابا نجاوبو على A. Donc بالنسبة ل A، كما كتلاحظوا عندنا تما جذر 25 fois 3 و 25، normalement كتساوي 5 fois 5 اللي هي 5 أس 2، d'accord؟ اللي هي جذر 5 أس 2 fois جذر 3 اللي هي 5 جذر 3. بالنسبة ل B غادي نديرو ليها عملية التفكيك، جذر 12 هي جذر 4 fois 3، d'accord؟ اللي هي جذر 4 fois جذر 3، وجذر 4 هي 2، تبقى لينا جذر 3، بمعنى غادي نديرو 2 جذر 3. هاد التاني كاين هنا الأغلبية كيديرو واحد الخطأ، مثلا نحسب هنا جذر 4 كتعطيه 2، كياخد هاد 2 كيدخلو لداخل ديال جذر مربع. Attention، attention، ديرو هاد الاخطاء، راه كما كنقول لكم راه هاد الاخطاء راه كيداروا بزاف في الامتحانات، يعني تحاولوا تتفاداو هاد الاخطاء. Donc هنا ما عندكش الحق نهائيا تدخل هاد 2 لداخل ديال جذر مربع. بالنسبه للمثال C، عندنا جذر 12 زائد 3 جذر 2، d'accord؟ بنفس الطريقة، بالنسبة لجذر 12 راه déjà حسبناها، غتعطينا 2 جذر 3 زائد 3 جذر 3. دابا هنا خصك ترد البال، دابا غادي نشوفو الطريقة باش غادي نحسبو 2 جذر 3 زائد 3 جذر 3. كما كتلاحظوا هاد l'opération بعدا واش ممكن نحسبوها ولا لا؟ نعم ممكن نحسبوها، لان عندي هنا نفس الجذر المربع اللي هو جذر 3، d'accord؟ اذا الطريقه باش غادي نحسبوها غادي نديرو tout simplement 2 plus 3، d'accord؟ اللي هي 5، وكنحتفظوا بنفس الجذر المربع. راه كنجاوبو هنا على الجذور المربعة بنفس الطريقة باش كنجاوبو على العمليات على الأعداد المجهولة. مثلا 2 x زائد 3 x شنو كتساوي؟ كنجمعو 2 مع 3 وكنحتفظو ب x اللي هي 5 x، راه بنفس الطريقة. بالنسبة ل D عندنا جذر 27 ناقص جذر 12 ناقص 6 جذر 3. بالنسبة لجذر 27 كتساوي 9 fois 3، donc غادي نديرو جذر 9 fois 3 ناقص 4 fois 3 ناقص 6 جذر 3، كنخليوها هي كما هي لأن ما يمكنش تزيد تبسطها، d'accord؟ هنا غادي نديرو جذر 9 fois جذر 3، هنا جذر 4 fois جذر 3. كما كتلاحظوا دائما راه كنطبقوا غير القواعد اللي شفنا، ما كنديرو شي حاجه اخرى، مفهوم؟ Donc من هنا، من هذا ال passage لهذا ال passage طبقنا القاعده ديال جذر A في B اللي هي جذر A في جذر B، صافي. وجذر 9 هي 3 وجذر 4 هي 2، d'accord؟ اذا كما قلنا هنا بنفس الطريقه، بقات لنا دابا فقط هي عمليه الطرح. اذا الطريقه باش غادي نجاوبوا عليها شنو هي؟ دابا هاد l'opération واش ممكن نحسبوها ولا لا؟ نعم ممكن نحسبوا هاد l'opération لان عندنا نفس الجذر المربع اللي هو جذر 3. اذا الطريقه باش غادي نجاوبوا عليها كنحتفظوا بنفس الجذر المربع اللي هو جذر 3 وكنحسبوا هاد l'opération 3 3 moins 2 moins 6 tout simplement، مفهوم؟ 3 ناقص 2 اللي هي 1، و1 ناقص 6 اللي هي ناقص 5، اللي هي ناقص 5 جذر 3.